أهلا وسهلا فيكم في برنامج The Straight Up Startup. موضوع حلقتنا لليوم هو الإبداع في الريادة. ورح يحكي لنا أكثر عن هذا الموضوع ضيفنا اللي تميز بتأثيره على مجال ريادة الأعمال منذ بداية نشأته. ضيفنا درس الهندسة الكهربائية وتخصص في مجال ريادة الأعمال من عدة جامعات منها هاس بزنس سكول، وحالياً يشغل العديد من المناصب الإدارية في مجال الريادة والتكنولوجيا، منها عضو مجلس الاستشاري في Think Barter Network، وعضو مجلس الاستشاري في فينتك جالكسي في الإمارات. وحالياً يشغل منصب الرئيس الإبداعي أو التشيف إنوفيشن أوفيسر للبنك الأهلي والرئيس التنفيذي للأهلي فينتك، والتي شركة أسستها البنك الأهلي معنية بالاحتضان وتسريع الإبداعات والمشاريع في مجال التكنولوجيا المالية وخلق بيئة لانخراطها في الأسواق المحلية وفي المنطقة. وضيفنا هو رامي الكرمي. أهلا رجائي، شرفنا اليوم. أهلا وسهلا. أنا أول شيء حاب أبارك لك ولفريقكم في الأهلي فينتك على إطلاقكم منتجكم الجديد باو اللي هو Payments Application World. تسلم. ورح نحكي فيه أكتر هلأ throughout the interview، يعني منتج رهيب وإبداعات رهيبة دائما يعني. والله إحنا مبسوطين فيك. رامي، خلينا نحكي هلأ عن بداياتك وقصة دخولك لعالم ريادة الأعمال. قديه معنا وقت عشان نرجع كتير لورا؟ أول إشي أنا يعني بفترة معينة من الزمن كرهت كلمة entrepreneurship، لأنه دخلنا مرحلة نسميها بابل. كان في كتير ناس تسمي هذا يعني بتعتبرها مخرج لإشي ممكن يسووه بالحياة، بدل ما يركزوا على إنهم to build something، يخلقوا شركات ولا يخلقوا concepts ريادية. فجأة صار في عنا هيك كمية هائلة من الناس كلهم بسموا حالهم entrepreneur، وصارت زي كليشيه الناس يستعملوها. أنا عن نفسي يعني لا أدعي إني entrepreneur، بحاول أكون entrepreneur، وأظن هذا مفروض يكون طموح عند كل حدا، مش إشي تايتل يعني بكتسبه ولا. فظروف الحياة خلتني وأنا عمري 19 سنة بعدني بالجامعة. الوالد الله يرحمه كان عنده كونسبت خبرني بعد ما سجلنا بالجامعة، إنه يعني أنا يعني you have roof on your head وأكل على الطاولة ومحل تنام فيه. هذا الحكي بوصل لك يا يعني بعد ما تخلص، بس تخلص مدرسة you're no longer على خلص بطل الوالد مسؤول عني. which is يعني هلا هذا نورمال بالدول الثانية الأجنبية، بس إحنا عنا بعالمنا على القليل كنت بدي هدزب يعني هذا يخبرني قبل. فالتميت أنا وكمان 2 أصحاب إلي كان عندهم أسباب أخرى يعني إنه لازم يخلقوا طريقة كيف يغطوا مصروفهم وكيف يدفعوا أقساط الجامعة وغيرها. صح. وقررنا نفتح شركة، كانت أول شركة بأسسها وأنا عمري 19 سنة وإحنا بالجامعة. كنا سيمبلي نركب أجهزة كمبيوتر لطلاب الجامعة. وكان لأنه إحنا يعني عنا خلال أيام المدرسة لما كنا عنا علاقة منيحة مع الناس اللي بتجيب قطع الكمبيوتر وشوي جيكي، إحنا بنحب هاي القصص. فقلنا خلينا نسوي إشي بنعرف نعمله، فقلنا نجمع أجهزة. وإتس لونج ستوري يعني كيف الشركة هاي غطت لي الحمد لله تكاليف كل مرحلة تعليمي لغاية سنة 5. على سنة 5 اتفقنا إحنا ال3 إنه هذا المجال مش كتير يعني صار في منافسة كتير عالية فيه، فال3 أخذنا عهد بين بعض إنه نضل دايما تو كونكت، بس بدنا نوقف الشركة هاي ونتجه completely باتجاه السوفت وير. هلا نرجع لسؤالك. أنا من وقتها لغاية 2010 ما كنت أعرف شو يعني كلمة ريادة أو entrepreneurship كترم، ما عمري سمعت فيه. صح. أول مرة بسمع فيه كان حكاني حدا الدرايفر من السفارة الأمريكية اللي فيه اللي عندك جايب لك كتاب، فتحته ولا هو كتاب من الوايت هاوس بأمريكا. الرسالة بتدعو، كان أيامها بريزيدنت أوباما عامل إشي اسمه الجلوبال انتربرينورشيب سامت، وبده يستخدم الريادة كطريقة يشبك الغرب مع الشرق ويحل السلام ونحل أغلب مشاكلنا من خلال الريادة. فالرسالة بالضبط دعتني أكون واحد من 13 أردني أكون ديليجيت أحضر كممثل عن الأردن بالجلوبال انتربرينورشيب سامت كوني انتربرينور. فلما قريت هاي الكلمة قلت يعني يا عامل مصيبة أنا يا شو هو الموضوع هذا اللي وصفوني فيه. فأي جوجل the term، فطلع جزء من التخبيص اللي كان أسويه بحياتي بتسمى entrepreneurship ريادة. فكان أول مرة بعرف عن الترم. وأنا بالمؤتمر يعني كان كثير فخور بضل أعيدها هاي. كنا إحنا الأردن
ومصر دولتين الوحيدين اللي حاضرين، اللي عندنا 13 ديليجيت حاضرين من هاي الدول. وكنا دائما نقول الديليجيشن المصري إنه إحنا أكبر ديليجيشن بير كابيتا، عشان عددنا ريشيو. مقارنة بعدد السكان أعلى حضور كان من العالم. وخلاني هذا كتير أفكر بهذا التوبيك. وأنا هناك كنت شايف كتير إنه نص الحضور كانوا من سيليكون فالي، وكانوا عم بيحكوا حكي كتير حلو عن الريادة، وأنا مش فاهم ولا كلمة من اللي عم بيحكوا. فصرت أحك إنه يعني شو هذا الإشي، أنا جاي عبالي أتعلم وجاي عبالي أستفيد منه. وأخذت decision I quit الإشي اللي كنت بسويه وقتها، استقلت وطلعت على عملت الريسيرش. لقيت يوسي بيركلي اللي هو الهاس بزنس سكول بيوسي بيركلي بيعملوا بروجرام مكثف اسمه فينشر كابيتال اكزيكتيف بروجرام. فعملت حالي وقضيت 3 شهور بسيليكون فالي، منهم فترة منيحة بهذا البروجرام والباقي خلقت نتورك. ومن وقتها أظن اوفيشلي بديت عارف حالي اني انا موجود بتراك الترم اللي بسموه ريادة بالمنطقة. ومن يومها انا بشتغل بهذا السبيس والهاي. هلا قبلها كنت اشتغل زي ما حكيت لك، فتحت شركات، فشلت كتير، عملت شركات ناجحة وشركات فاشلة. اشي منها كنت انفستر، اشي كنت انا اللي بديرها، اشي كنت انا سبورتر او منتور حسب الحالة. بس ما بعتبر انه اي اشي عملته قبل ما اطلع على الجلوبال انتربرينورشيب سمت كان مبني على أي إشي علمي for lack of better term. يعني كنت من وقتها وطالع صرت أقدر أبني الإكسبيرينسز القديمة وأستفيد منها، بس ما كنت عارف إنه هذا اسمه ريادة، ولا إنه اللي عم بيصير هذا يعني له objective، أو بقدر أسميه إنه جزء من اللي عمالي بسويه من يومها. إني بعمل interventions clear، تدخلات واضحة بمساعدة إنه نخلق بيئة ريادة أعمال بالمنطقة أو بالمناطق اللي حوالينا. اوكي وحلو كيف انتم جابوكم كديليجيتس. بس يعني هل كان في هدف بالنسبه للاردن، ولا كان انه بس يعني تو اكسبوز الرياديين او تعرفوا على الرياديين للسيليكون فالي؟ والله هو يعني الاوبجكتيف، يعني البيوتي اوف ات انه لما انت بتحط مجموعه من الناس رياديين بغرفه واحده، سواء عم تعمل معاهم كورسز او بتعمل وركشوبس او بتخليهم يعني سبيكر سيريز، ما راح ينتج إشي سيء عن هذا الموضوع. أكيد اللي راح ينتج إشي بوزيتيف. فهم كان الانيشيالي بدون بجوز ما كان في كلير اوبجكتيف من الاوتكم، بس الهدف انه تجيب كمية كبيرة من العالم من دول مختلفة، وتبيك التوب رياديين اللي فيهم او اللي بتحلوا بانتربرينوريال مايند سيت، بفكر ريادي، ونقعدهم مع بعض ونشوف شو بيطلع. سواء هذا الحكي والرفلكت على ريادة في الشركات، ولا ريادة في السوشيال انتربرينورشيب بالنواحي الاجتماعية، صح. أو حتى بالريادة. يعني أنا دائما بحكيها يوما ما جاء عبالي إن شاء الله نشوفها ريادة في مجال الحكومة، أو ريادة في مجال يعني القطاع العام. وهذا كله works in، يعني بيجي كباكج واحدة. بالنسبة لهم كانوا بالجلوبال انتربرينورشيب سمت بدهم إيانا كلياتنا نقعد كثينك تانك مع بعض نفكر. فتحوها initially أول سنة كانت بواشنطن، وبعديها السنين اللي بعدها إشي راحت على تركيا، على الهند. يعني صار هو الجلوبال انتربرينورشيب سمت يعني دريفن من أمريكا، بس كل سنة في بلد بتتبناه. أوكي. بال2019 تبنوه كمان مرة بسان فرانسيسكو، ونادوني كسبيكر هاي المرة على السيشن. وكان حتى البانل تبعنا عن كيف إنه إحنا نخلق كلير انترفنشنز واضحة بداخل الوطن العربي towards إنه خلص نهجم، نبطل الحديث حكي، يصير في واقع على الأرض. أوكي حلو، يعني ضروري هذا الحكي يعني مهم. أوكي هلا رامي بدي أروح معك. هلا كونك في قلب عالم ريادة الأعمال خلينا نحكي، وساهمت في نشأة العديد من الشركات الناشئة والمبادرات الريادية، بدي أسألك عن النهضة المفاجئة في ريادة الأعمال وتوجه العديد من الشباب لهذا العالم، بحيث إنه أول ما يخلصوا دراستهم الجامعية بيروحوا بيفتحوا شركتهم الريادية الناشئة، مع وجود أمثلة داعمة مثل قصة ستيف جوبز أو بيل جيتس، من هدول القصص اللي بتدعم هاي الحركة أو هاي الظاهرة. فشو رأيك فيها هاي الظاهرة، وهل دائما فتح شركتك الريادية الخاصة فيك هي أنسب حل لحياتك المهنية؟ شوف، هذا سؤال شوي تريكي، لأنه أنا بكره التعميم. يعني فالجنراليزيشن مش دايما صح. أكيد. فحتى لو بنقول هذا صح أو هذا غلط، هذا لا ينفي إنه في ناس ممكن تكون صح. غير عن النورم. أكيد، عشان هي ظاهرة يعني. بالضبط. بس مش كل يوم حيطلع ستيف جوبز. فبرضه ما بنقدر نقول إنه ما راح يطلع من عنا
من الوطن العربي، والجملة اللي هلا بدي أحكيها ما بدي إياها بأي شكل من الأشكال تنفي أو تحسس حدا إنه لا والله غلط إنك عملت هذا الحكي. however اللي عماله بيصير عندنا بالمنطقة إنه يعني صار في زي بديش أسميه تجيش، بس هيك اشتغلوا على المايند سيت كثير إنه into the next Steve Jobs, into the next Bill Gates، ويلا وما تروحوا تشتغلوا بشركات، وانتوا لازم تكونوا جوب كرييترز مش جوب سيكرز، واخلقوا وظائفكم وهيك. هلا الموضوع هذا شوي شائك لأنه في للأسف ناس أول إشي ما يعني في شغلة مهمة بدي أوضحها بالأول، إنه أنا اليوم إذا أنا ريادي، هذا ريادي هو الانتربرينورشيب عبارة عن فكر، مايند سيت، لايف ستايل، طريقة لحياتي. أنا بفكر بطريقة انتربرينوريال، مش أنا بقرر أتوظف انتربرينور أو يعني أحط حالي بستاتس انتربرينور. فأنا مش خلصت جامعة وما لقيت الشغل فوالله بدل ما أشتغل بدي أصير انتربرينور. هاي جملة خاطئة علميا يعني however فيها خطأ شائع كتير بالمنطقة. فكتير ناس بتلاقيه، حتى في أنا كنت فترة من الزمن أمزح إنه بوزعوا بزنس كاردز مكتوب عليها التايتل انتربرينور، ولما أحكيها لناس يضحك يقول لي لا مستحيل. طب ما هلأ نص الشعب الأردني حاطط انتربرينور على الهيدلاين تبعه بلينكد إن، ما هي زي هاي بالضبط يعني. فأنا ما في إشي اسمه أنا صرت انتربرينور. ما هو يا أنا انتربرينور يعني بعيش حياتي كأني انتربرينور، يا إما أنا صاحب شركة. صاحب الشركة لا يعني إن بموجب الديزاين تبع إني أنا صح. أخذت هذا الديسيجن، هذا ممكن أكون صاحب شركة and an entrepreneur وممكن لا. it depends كيف أنا I approach الشغلات. للأسف الأغلب الشباب اللي عم بتحمسوا بناء على البرامج اللي بتنحط ولا الأكسلريترز اللي بالمنطقة، ولا لما يشوف الأخبار هاي الكتيرة إنه والله بدي أصير the next Steve Jobs، عم بيقرر يصير ستارت اب فاوندر، وبفكر إنه بهذا القرار اللي أخده هو صار انتربرينور. وهذا clear distinction بحب كثير الناس تركز عليه قبل ما they decide يمشوا بهذا الدايركشن أو بهذاك الدايركشن. للأسف في كثير ناس بيفتحوا شركات بديش أسميها بطالة مقنعة، بس هي بدل ما إنه أنا أشتغل بمحل بقنع حاله إنه this is the best route له إنه يفتح شركة. هذا أكيد ما بنصح إنه يمشي بهذا الدايركشن، لأنه الأوتكم ساعتها ما بيكون إشي لا منيح له ولا للسوسايتي. وممكن للأسف بتعرف في كثير بدي أسميهم the usual suspects اللي نشوفهم بكل الإيفنتس وبكل هذا، هذول بضيعوا فرص على ناس تاني، بروح بجيب باخد مصاري انفستمنت كان ممكن تنحط بشركة تانية. هلا أجان أنا مش ما بفكر بهذا الفكر إنه والله هي كيكة واحدة وقسمناها بيناتنا وحرام تضيع فرصة حدا تاني، كل واحد بالأخير باخد بدراعه. صح. بس للأسف عمالنا بنشوف كتير فاندنج عم نحط بمشاريع بتنحرق هاي الفاندنج بعد سنة ولا سنتين، وفي منهم يعني أشهر بعد ما نحط مبلغ بهاي الشركات بتلاقي الشركة cease to exist، أو للأسف تلاقي الشركة شغالة بس الفاوندر تبعها موظف بشركة تانية بنفس الوقت. فيعني هو نفسه مش مقتنع إنه الشركة بتقدر تحمله. لا نرجع لديفينيشن الريادة المهم اللي هو كيف أنا ممكن أفكر بطريقة انتربرينوريال أهم من إني أفتح شركة أو لا. صح. الريادة بالأخير زي ما حكيت لك مايند سيت، الإشي الأساس فيها إني أنا أتحلى بطريقة تفكير. كل اللي حوالي لو كانوا عم بفكروا نيجاتيف وعم بيشوفوا مشاكل، هلا كل يوم إحنا نفتح على الأخبار مبنية على إنهم هم يوصلوا لنا أخبار نيجاتيف. الريادي هو اللي بيكون عم بتفرج زينا زيه، يشوف كل هاي الأخبار النيجاتيف، بس هو إيش عماله بدور، هو بمخه فاتح زي لابس نظارات تانية غير عنا، في عنده لنز سبيشل. ناس شايفة مشاكل، هو شايف بروب هيك فاتحه بدور على حلول. قاعد لحظة ما تلقط واحدة من هالحلول على ability إله إنه يحول هذا الحل لفاليو، لقيمة، هون بدأ الفكر الريادي تبعه ياخده بدايركشن تاني اللي هو تأسيس مشروع ريادي. والبيوتي الثاني بطريقة التفكير الريادي إنه أنا كثير ناس ممكن تشوف والله سهلة كيف الحل، إحنا خبراء بالتنظير، أشوف مشاكل وبصير أقول هاي حلها هيك، هاي حلها هيك، لو ما حله أنا بسوي هيك. هاي طبيعتنا صح؟ أكيد. بس دائما تقول له طب حلها، بقول لك ما هو لو معي مصاري، لو في حدا يسمح لي، لو حدا يعطيني. الريادي ما عندوش هاي اللو وما في إشي بحده، ما بيكون واقف عماله بيستنى إنه يكون معاه ريسورس عشان يقدر أو أي شكل من أشكال الموارد سواء صح. مادية أو أكسس لشغلة عشان يقول والله هاي معي وبالتالي بقدر أعمل الحل تبعي. هذا الفكر مش موجود عنده. دايما بفكر بطريقة
يقفز فيها شوي عن الباقي، انه انا هاي الاشياء مش مهمه، حقدر ادبرها خلص. الريسورس بجيبه. هلا في منهم بروح بجيب فاندنج من انفسترز، في منهم باخد بوقع اجريمنت وباخد اكسس لسيرتن ريسورس، في منهم بتفكر بطريقه كومبليتلي تانية، انه انا اتشارك مع مؤسسه عندها هاي الريسورسز واشتغل من تحتيها بس عشان اوصل الهدف تاعي. واهم صفه بكل هاي الصفات بالانجليزي بيقولوا لها perseverance، بس بالعربي كل الترجمه تبعها دائما خاطئ. الترجمه الصحيحه هي التناحه. فأهم صفة للريادي إنه يكون تنح. كل الناس حتقول لك غلط، هذا هبل اللي بتعمله، من شان الله تلاقي أمهاتهم الرياديين بيقولوا من شان الله خد وظيفة عادية بدنا نعرف بكرة نجوزك، ولا إن هذا نقول للناس إنك تشتغل. كل هذا الحكي معروف وبنسمعه كل يوم وغيره، بس هو مش فارقة معه أو هي مش فارقة معها. الفكر الريادي تبعه بحطهم بدائرة التناحة، بوزيتيف تناحة طبعا. أكيد. يضل ورا الشغلة اللي بده إياها لغاية ما يثبت اللي عمله بيعمله. طبعا في تناحة على تياسة معروف، يعني اللي هو خلص أنا بدي أنا بخالف الكل، وأنا بدي أعمل هذا الحكي بدون يعني بس عشان إني أنا بدي أخالف. مش هذا اللي بنحكي عنه. أنا بحكي قاعد على التناحة البوزيتيف تبعت الشخص اللي عنده كلير فيجن وعارف الطريقة اللي بده يوصل فيها للأند جول، مهما طلع قدامه عوائق، سواء يعني تصاريح government ولا في حدا تاني مسيطر على إشي بالسوق، ولا تكنيكلي ما بتزبط، ولا احنا هيك كلياتنا بنفكر انه ما بتزبط. هو شايف بباله كلير باث كيف يوصل لهذا اللي بده اياه. هذا برأيي هو الرياضي الصح، وهذا اللي عنده هذا الابروتش وطالع بحل هو او هي مقتنع كتير انه والله اللي انا عم بعمله راح يغير الكون، راح يحل مشكلة لناس كتار عندهم مشكلة مؤلمة. هذا خلصت جامعة روح نط اعمل اللي بدك اياه على طول. أما اللي عماله بيعمل الشركة بس لأنه والله ما في وظيفة هيني بتسلى بهاي عبين ما ألاقي لي شغلة محرزة أعملها، هذا دفنتلي عم بظلم حاله وبظلم المجتمع معه. أكيد. هلأ هذا ما بينفي كمان إنه حتى الفريش جراد الخريج الجديد من الجامعة ما بينفي إنه في فاليو كتير مهمة إذا أنا قبل ما أبدأ مشروعي أشتغل عند حدا عشان أتعلم. صح أكيد. بدي أشوف structures، بدي أشوف كيف الناس تتعامل مع الموظفين. ممكن في كتير ناس بقول لك أنا والله مش مستعد، هاي كتير بسمعها، أنا مش مستعد أتوظف عند حدا لأنه أنا ما بستحمل مدير يقول لي روح يمين وأعمل شمال ومش عارف. الجملة هاي يعني ستاندرد شعب الأردني، هاي كلياتنا هيك عندنا هاي المشكلة. بس أنت اليوم بكرة فكر فيها، إذا ما مريت هاي التجربة وعدت مع مدير، وحتى لو كان المدير يعني نحكيها هيك بلانتلي، يعني خليه يكون قاعد مقرفك عيشتك المدير. أبسط إشي رح تستفيده من هاي الظاهرة إنه أنت رح تتعلم دايما تتذكره هذا، وعمرك بحياتك ما تعمل هيك بحدا من موظفينك. فإتس a good experience. دايما فكروا فيها lessons learned، إنه أنا اليوم حتى هاي التجربة لما بمر فيها وهي تجربة نيجاتيف بستفيد منها، إني بتعلم إني عمري ما أعرض حدا للي أنا مريت فيه. خليني أكون the best boss بالعالم. أكيد. كيف بدي أعرف إني أنا حكون هذا أحسن مدير بالعالم لما أتعرض لمدير مش نافع ويعيفني عيشتي، وبالتالي أقرر إنه ما عمري أعمل أي إشي من اللي عملوا فيه هذا المدير. يعني اليوم التو فاوندرز لاري بيج يعني لما عملوا جوجل at a point وصلوا لمرحلة إنه مش قادرين يكبروا الشركة، لأنهم عم بيشتغلوا زي ما تعلموا، زي ما هم متخيلين بالحياة. وراحوا جابوا تشيرمان فهمان عارف ستراكتشرز، إجا رتب الشركة ونظمها، فصارت جوجل جاهزة تروح لدايركشن تاني. لما جهزوها وصارت ستراكتشرز منيحة وأمورها تمام، قرروا إنه خلص هي والأسيوم رول السي او أجان ويرجع يدير جوجل، وبعدين عملوا ألفابيت والستراكتشر هذا. يعني ما بين في موضوع إنه أنا عندي فكر عظيم ولا فاليو عظيم بدي أخلقه، إني أنا أمرق بسايكل أكون متوظف فيها لأهداف عديدة، منها حتى كمان إني أنا يعني إذا في عندي منتور حابب أتعلم منه ممكن أروح أقول له تعال بدي أشتغل معك بس عشان أتعلم منه، أشوفه كل يوم الصبح كيف بيعمل بالاجتماعات، كيف بدير وقته، كيف كل هاي الأشياء استفيد منها يعني first hand لما أكون أنا متوظف مع هذا الشخص. ف يعني جواب طويل سؤالك، بس أرجع أختصره سريعا. مهم جدا. أرجع أختصره سريعا. ما في generalization. أكيد. بقدر أكون هيك وبقدر أكون هيك، ما في إشي صح أو غلط، بس المهم ما أكون ضحية المبادرات اللي بتقول لي لازم أكون the next Steve Jobs ولا the next Bill Gates. وأنا personally بفضل إذا بنطلع على الكيرف يعني the top 70% ولا 80% من العالم، لا روح اتبهدل شوي، اشتغل بشركة
تعلم الستراكتشرز، شوف شو يعني انه ما يجيك راتبك اون تايم، ولا انه يجيك تاسك مجنونه قبل اخر الدوام ب3 دقائق وتضطر تسهر طول الويكند عبين ما تحلها. عشان هذا الحكي بيعلمك ديسبلين وبيعلمك مبادئ وبيعرفك على ناس جداد. ولما تكون بالشركات هاي بتتعرف على كلاينتس وزباين وموظفين، وكلها هاي بتكون جزء من نتورك تثري لك تجربتك لما تكون انت جاهز للمشروع الريادي تبعك. اكيد 100%. وانا حاب بس اعقب على شغله حكيتها من قبل، انه فكره انه الشغل مثلا تكون عندك فول تايم جوب، مثلا عم تشتغل على مشروع ريادي، في نظريات بتثبت، في نظريات بتقول لك غلط هذا الحكي، لازم انت يكون عندك ديديكيشن او اصرار كامل على شركتك. شو رايك على هذا الموضوع؟ هل غلط هل صح؟ بالاخير كل واحد يعني بترجع إلك. احنا بالهندسه كانوا يعلمونا دائما انه اذا في جواب مش واضح بتقول it depends. هذا الجواب الهندسي المعروف دائما it depends، حسب الحاله. فاليوم زي ما هلا بناء على سؤالك again it depends، ما في جواب صح ولا جواب غلط. المهم انا اكون حاس حالي مرتاح باللي عمالي بعمله. ممكن انا أتندم بعد فترة وأقول والله هاي الشركة كان لازم أعطيها كمان نفس 5-6 سنين، بجوز كانت the next جوجل. وممكن من جهة تانية أقول يعني ليش بضل قاعد أفاقع بحالي، خلص الدنيا مش ظابطة وخليني أفكر to pivot ولا move لفكرة تانية وقتي يكون أثمن فيها وأحسن فيها. بس زي ما أنت شايف يعني أغلب السكسس ستوريز اللي بالمنطقة كلياته اللايف سبان تبعتها عم تحكي عن يعني مينيمم 9 سنين إذا مش 10 أو 15 سنة. فبدها نفس وبدها إنه الفاوندر يكون متابع فيها. هذا لا يعني إنه اللي حط النفس أبو 10 أو 15 سنة بالأخير will be rewarded. كل إشي مكتوب بإيد الله we never know إيش اللي رح يصير. أكيد. فديبنز أنت قدي نفسك بالموضوع. هلأ برضو بحكمها الانفايرمنت اللي حواليك. يعني أنا اليوم مش ممكن يكون مثلا في ناس depending on me سواء عيلتي ولا أنا متزوج وعندي أولاد وهذا، وأحطهم بظروف صعبة لأنه أنا متنح ما عندي enough resources، متنح بدي شركتي هاي تكبر وتصير ومش عارف إيش، ومعيشهم بعذاب. في كثير فاوندرز أنا بعرفهم حتى يعني بجوز نقل أولاده ومرته لبلد تانية، أمنهم بطريقة عشان هو يقدر يفضى ويركز. وأجان ثيوريز ما في صح ولا في غلط. أكيد. يعني أكيد في ناس بقول لك أنا بقدر إني أكون مع عيلتي ويسبند كواليتي تايم أكتر مليون مرة من إني أعمل شركة ناجحة. وفي the other way around. وفي يعني في عليها ديبيت عالي إنه قديه اللي successful هدول السوبر impactful entrepreneurs اللي بالعالم قديه عندهم علاقات أسرية مدمرة، ولا قديه يعني فيها نسبة عالية من هذا ومن هذا. صح. فبالأخير بترجع أنت يعني your basic instinct وإيش أنت مرتاح تمشي بهذا الدايركشن ولا بهذا الدايركشن. الكور فاليوز تبعونك. بس بالأخير بدك تتذكر إنه كل شيء بالحياة بالانس. فما بتقدر إذا بتطغى على جهة حتاكل من جهة تانية. أكيد. ده 100% حكي كتير حلو. وهلا بدي أروح معك على موضوع أستاذ رامي كتير مهم بالنسبة للرياديين، مع إنه كتير بيستهلك وقت. بس بدون أستاذ عشان أستاذ رامي. أوكي طيب كول. هلا بدي أروح معك على موضوع كتير مهم بالنسبة للرياديين وكتير بياخد وقت، بس هو أهم محتوى بخطة العمل، واللي هو نموذج العمل أو البزنس بلان. احكي لنا أكتر عنه، كيفية عمله، قديش أهميته، لأنه شوي أهم يعني. نموذج العمل ولا البزنس بلان؟ نموذج العمل اللي هو البزنس موديل. هون بدنا نبدأ بالخطأ الشائع. البزنس بزنس موديل بالضبط. تمام. هلا شوف الخطأ الشائع الكبير إنه كان أغلب المبادرات والدنيا والبنوك وغيره بحمسوا هالشباب والأصحاب المشاريع إنه يعملوا بزنس بلان. بزنس بلان عبارة عن يعني أصغر واحدة شفتها صحيحة مكتملة القوام 80 صفحة، وأغلبهم بين 80 ل 150 صفحة. which is يعني a homework of around بجوز 3 أشهر شغل. بده واحد يسكر على حاله ويضل قاعد بلشان بكتب البلان تبعته. وفعليا كيف بكتب البلان يعني من غير ما حدا يزعل، يعني زي كأنه أنا حاطط قدامي البلورة السحرية وبتخيل من هون ل5 سنين إيش رح يصير، بس بكتبها قاعد على ورقة. راح نبيع هالقد وراح نوقع هالقد وبالسنة الثانية راح we will expand للدولة الفلانية ومش عارف إيش اللي بيصير. بعد ما أقعد هاي 3 أشهر وأنا عم بكتب البلان، بروح بالغلط بعمل بيتش لإنفستر وبقول له هاي البزنس بلان تبعتي. حبني الإنفستر أعطاني تشك. شو بعتبر أنا؟ إنه التشك هذا عبارة عن validation، إثبات إنه مشروعي ناجح.
لانه الانفستر حبه، وانا قعدت 3 اشهر بالمكتب مسكر على حالي وبكتب البلان، فالبلوره السحريه هاي صح فرجتني الطريق. اوكي هلا اذا بنروح مثلا تكنولوجي، شو بعمل؟ بجيب الفلوس هاي، ببني تيم، بجيب التيم بصرف عليهم رواتب وقصص ومش عارف ايش، وبنبدا نبني بالبرودكت وبنسكر على حالنا. هلا جوا البلوره السحريه صرنا جوا البابل، قاعدين نشتغل بالبرودكت هذا تبعنا. بعد ب9 اشهر ولا سنه ولا وات ايفر ببدا اطلع بيتا، والله سبحان الله بطلع بهذا البيتا كل الناس بتصير تصفق، والبيتا عظيمه وجربوها وحلوه وابصر ايش الفا ابصر هذا. بعدين بنروح على بنحجز لونش بارتي عظيمه باوتيل وبنقص الشريط وبناكل كيك ومش عارف ايش لايف. يلا لايف، وين الزباين؟ ما في ولا زبون. اوكي، وبنبدا ندخل بمرحله صعبه من التبريرات للانفستر، ونصير نقرر بدنا كمان راوند عشان كل هاي المصاري بتنحرق عشان اللي عملناه بالاول البلوره السحريه ما اعطتنا صح الكلام. هون اساس الفيلم، هنا اكبر مشكله باغلب المبادرات او طريقه التفكير عم نمشي فيها كستارت ابس. هلا هذا الحكي ليش غلط؟ ابسط إشي عندنا اليوم كلير بستاتستكس عالميا 99.9 يعني هم بيقولوا 97 بس انا بقول لك 99.9 من الستارت ابس ما بتشوف عيد ميلادها الثالث. هذا الحكي عالميا، ما بالك بالوطن العربي، معناته 99.9999 عن جد. اوكي، وبقولوا هم يعني هذا الستاندرد. اذا انا قدرت شركتي تضلها عايشه تتعدى حاجز ال3 سنين، معناته انا تقريبا صرت ستيبل، خلص جاهز اني تضلها هاي الشركه فتره اطول. فاذا 99% منهم ما بيشوفوا هذا الحكي، وانا باني ال3 سنين هاي بناء على البلوره، بناء على الكريستال بول تبعتي فمعناته في عندي مشكله. هلا الانفستر هذا اللي اعطانا التشيك، بتلاحظ اغلب الانفسترز حتى they brag about it على الويب سايتس تبعتهم انه هم ما بيستثمروا باي بزنس بلان unless يكونوا شايفين قباله 100 بزنس بلان تانية. وبالتالي statistically احنا عم ناخد 1% opportunity انه الفي سي يستثمر فينا مصاري. فاذا الانفستر عم بيقول لنا انا راح استثمر فيك، يعني بتلاحظ مثلا في إشي منهم بيقول لك التراك ريكورد تبعه بيستثمر ب3 شركات بالسنه، وبالتالي بيشوف 350 بيتش خلال السنه، يعني تقريبا اون افريج بيتش باليوم طول السنه. بلا صح. هذا النورم. هلا اذا بتلاقيه بيشوف دبل، بيكون عنده 2 اسوشيتس، واحد بيشوف هدول واحد بيشوف هدول، هيك الستراكشر. والاذر ساد نيوز، ساد بارت اوف ذا ستوري، انه اغلبهم ايش بقرا من البزنس بلان ال80 صفحه اللي كاتبها؟ الاكزيكتيف سمري، اول صفحتين بس. ما حدا بيكون فاضي الا اذا بده يتزانخ علينا الفي سي ويرجع لنا يفرجينا سبيلينج ميستيكس واخطاء بالصفحات الثانيه. بس هم تكنيكلي بيشوفوا البيتش او اول صفحتين الاكزيكتيف سمري. فاذا هم عمالهم يطلعوا علينا من هذا المنظور كستارت ابس، واذا الستارت اب اليوم احنا عارفين از فاكت انه 99% منهم will not survive اكثر من 3 سنين، ليه أعيش بهذا العذاب؟ ليه أمر بهذا الصيغة حتى لو الكل بدرسنا إياه؟ هذا لما بدأ يدرسوه كستراكتشر بدأ بالبزنس سكول، لما بلشوا يعملوا الMBA بروجرامز وغيرها، ومبني على علم خاص بالكوربوريتس. ستارت ابس إلها its own tools، وما بصير أنا أكون بفكر إن أنا بدي أدير الستارت اب تبعتي زي كوربوريت كبيرة، لأنه لا الريسورسز اللي عندي زيها، ولا الاوبريشنز زيها، ولا الستراكشر زيها. والكوربريت اوريدي از ذير تو امبلمنت بزنس موديل فاليديتد قائم شغال. انا لساتني في مرحله اكتشاف، بسميها ديسكفري باللين ستارت اب موديل. لازم انا تو ديسكفر اصلا هل في سوق ولا ما في، هل في مشكله اصلا عمالي بحلها ولا لا، قبل ما انط اعمل الموديل اللي بيسووه الكوربريتس. ومن هون بيجي دور البزنس موديل. هلا أليكس أوستروالدر which is a close friend، شاب فيجوال شوي زياده عن اللزوم، هو سويسري، عمل الPhD تبعته how do you visualize، كيف تحول البزنس بلان بطريقة فيجوال، وعمل طريقة مبسطة سماها البزنس موديل كانفاس، وعليها عمل كتاب اللي هو البزنس موديل جنريشن. بعدين عمل كتب كتير تانية value proposition design، وعنده 3-4 كتب تانيين، وبركز كتير. يعني هو اخترع الترم، he coined the term business model، وثبتها باسمه. وسيمبلي بقول لك أنا عندي طريقة توصف فيها البزنس تبعتك بطريقة مبسطة وسهلة. ليه بحتاج أوصفها بطريقة مبسطة وسهلة؟ عشان ما أقعد 3 أشهر أنا أكتب البزنس بلان. فأنا على الكانفاس هذا، هلا بشرح لك إياه سريعا، في 9 كومبوننتس، بعمل إن شاء الله 100 نوع بزنس موديل، بضل أجرب وأشقلب، وفي 50 طريقة أفكر بنفس البزنس.
فبضل ألعب فيهم، يعني عم بستعمل كلمة بلعب بس هي يعني فاليديشن بالضبط. أدخل بسايكلز طويلة، يعني سايكلز سريعة، أحاول أثبت فيها هذا البزنس موديل، ومجرد ما أثبته بقدر أتحول لشركة ساعتها. أوكي. البيوتي بهذا الموديل إنه أنا I can fail بدون ما أخسر مصاري، I can fail على الورق وأنا عمالي بشتغل بتست سريعة، عشان لما أبدأ أشتغل جد واجيب مصاري ريسورسز، يعني انفسترز ولا شغل ولا حتى وقتي ولا وقت التيم اللي عم بيشتغل، بيكون مبني على قاعده مثبته واضحه مبينه ما فيها، يعني خلص بعديها اكتب البزنس بلان اللي بدك اياه از يو ويش. هلا البزنس موديل سمبلي عباره عن 9 كومبوننتس، والتسع كومبوننتس هاي العلاقه بيناتهم بتحدد البزنس موديل هذا. يعني اذا غيرت كومبوننت واحد بيطلع بزنس موديل جديد، مش بيصير فاريشن على نفس البزنس موديل. أوكي. لأنه العلاقة بين التسعة هي اللي تحدد شو هو البزنس موديل. أي واحدة تتغير بخلق بزنس موديل جديد زي ما حكينا. الكومبوننت طبعا والتسعة وزنهم زي بعض، ما في إشي أحسن من إشي ولا أقوى من إشي، بس يعني بيبدأ الكانفاس بإشي اسمه value proposition أو القيمة المتوقعة. يعني أنا اليوم الشركة تبعتي أو المنتج تبعي أو الفاليو اللي عمل بقدمه، الزبون هذا اللي بده يجي يشتري مني شو القيمة اللي بتوقعها أني راح أعطيها، مش شو الفيتشرز ولا شو الألوان ولا يعني إيش القيمة، أنا إيش المشكلة اللي عندي كعميل كبروسبكت عميل بالمستقبل، وكيف هذا القيمة بتحل لي هاي المشكلة. فالفاليو بروبوزيشن هي واحدة من الكومبوننتس. الكومبوننت الثاني طبعا اللي هو العميل، مين الكاستمر سيجمنت، الشانلز كيف بوصل لهذا العميل. في كتير ناس بيعمل بزنس وعارف مين عميله وعارف شو القيمة بس بقدرش يوصل له. الشانل الكاستمر ريليشن او العلاقه مع العملاء. اليوم مثلا ابل زي ما الكل بيعرف ببيعني الجهاز ان شاء الله انا باخر العالم، ما بقدر اشغل الجهاز الا اذا عندي ابل اي دي. الابل اي دي هي التريك للكاستمر ريليشن. الجهاز شريته عن وكيل، شريته من تيليكوم، شريته من ابل ستور، من اي محل بالعالم ابل بتعرفك لانه عندك هذا الابل اي دي. صح. فعملوا اذا بتطلع عليها هاي اقوى كومبوننت كاستمر ريليشن. صح. علاقة عملاء، خليك تشتري برودكت ثاني من عندهم، وبضل يقول لك وبدك تشتري إشي كريدت كارد تبعك مربوط فيها إذا بتشتري أبس. صح. بضل يقول لك والله نزلنا الفيرجن الجديدة من الماك بوك ولا من الآيباد ولا وات ايفر. بضل يروجوا لحالهم، عارفهم مش إنه والله باعوا هالجهاز ومش عارفين مين وكيلنا بأبصر وين هو اللي باع الجهاز. هو اليوم أبل عندها ابيليتي تحصي كم جهاز شغال بالعالم من أجهزتها، وعارفة بالضبط كل واحد فينا شو بيسوي على هاي الأجهزة، لأنه عاملة التريك تبعت البزنس موديل هاي اللي هي الكاستمر ريليشن ابل اي دي. واو. كومبوننت احنا قلنا 1 2 3 4، الخامس اللي هو الريفينيو ستريمز او طرق الدفع. في كتير ناس بيعمل انوفيشن باسلوب اني انا بحاسب الزبون. في ناس بحاسب بالاجار، في ناس بحاسب بعد، في ناس بحاسب قبل، في ناس بحاسب على اليوسج، في ناس بحاسب بالحبة، في ناس بحاسب بالبلك. وهذا الحكي again بده يكون aligned مع طبيعة وقدرة الكاستمر. صح. يعني أنا ممكن يكون عندي value proposition عظيم بس السعر غالي وهذا الزبون ما بقدر يدفعه، بفشل البزنس موديل. أكيد. وممكن يضل غالي بس بدل ما دفعه إياه دفعة واحدة قسط له إياه أو أعمله اشتراك شهري أو أعمله اشتراك سنوي. صح. فهذا الستركتشر تبع طريقة الدفع اسمه revenue streams أو طريقة الدفع جزء من البزنس موديل. هدول الكومبوننتس اللي حكيتهم بنسميهم يوجولي فرونت ثيتر أو الجهة الوجاهية من البزنس موديل. يعني زي كأنه هذا اللي زي كأني عم بحضر مسرحية، هذا اللي قدام الناس على المسرح. هلا الباك ستيج الجزء اللي هلا بدي احكي لك اياه هو اللي بيصير behind the scenes اللي الشركة لازم تعمله عشان تنجح المنتج تبعها او الشركة الفاليو تبعتها، بس العملاء ما بيعرفوا عنه، الناس ما بتعرف عنه. ببدأ بكي اوبريشنز اللي هو انا ايش بسوي كل يوم كشركة. كي ريسورسز ايش الاشياء اللي انا بمتلكها كريسورس. كي بارتنرز مين الشركاء الرئيسيين تبعيني. وكوست ستراكشر نظام الكلفة، ستراكشر الكلفة تبعي، هيكل الكلفة تبعي. هلا الكي ريسورسز وكي اوبريشنز وكي بارتنرز علاقتهم بتأثر على الكوست ستراكشر. يعني أنا ممكن أفتح شركة سوفت وير بس فعليا ما يكون عندي ولا مبرمج، يكون عبارة عن عندي كي بارتنرز بيوكرين ولا بالهند ولا وات ايفر وهم المبرمجين. فساعتها الكي اوبريشن تبعي مش برمجة، كي اوبريشن تبعي بزنس ديفلوبمنت، حيكون عندي ناس بتبيع أو بتنزل بعطاءات أو غيره. أول ما بوقع العقد الكي بارتنر تبعي هو اللي بينفذ، وبالتالي الكي ريسورس تبعي ممكن ما يكون مبرمجين، ممكن صح. يكون
outsourced كلياته اوت سورس. صح. وهذا الحكي بيأثر على الكوست ستراكشر تبعي. عندي رواتب ولا ما عندي رواتب، بس باخذ كوميشن ولا بدفع بزنس ديفلوبمنت كوست. اوكي هلا هذا الحكي ممكن يكون في الكل بقول لك اوه خلص طب ليش ما اعمل كل شيء اوت سورس، لانه بيأثر على علاقه الفاليو بروبوزيشن تبعي. ممكن الناس بتجيني سبيسيفيكلي عشان الكواليتي تبع شغلي، واذا عرفوا اني انا اوت سورس ما بيشتغل معي. مثلا اذا عم بعمل إشي سبيسيفيك ببلوك تشين ولا بسايبر سيكيورتي ولا وات ايفر، ما يرضوا زبايني انه يتعاملوا معي وذير هابي، بدفعوا لي زياده، ما عندهم مشكله. هذا الحكي بفرجينا كيف انه بقدر اضل العب بالبزنس موديل تبعتي depending على الريكوايرمنت تبع الكاستمر. صح. هلا المين تريك كبزنس موديل اني انا اليوم اذا قررت افتح شركه، اذا قررت ادخل بجيرني اني بدي اعمل ستارت اب، my clear objective is to discover a repeatable and scalable business model. شغلي الشاغل ما بتخرج يعني حتضل اسمها ستارت اب لغايه ما اكتشف repeatable and scalable business model. معنى repeatable and scalable سهله وواضحه، معناها انه انا البزنس موديل تبعي ادرسز ملايين وملايين من الناس. مش عم بعمل بزنس موديل استفيد منه بس 3 بمنطقه بعرف مين. although it's في value بس مش كتير اللي بيستفيدوا منه. فانا بدي ادور على شيء scalable في كميه كبيره من الناس عشان تكون worth وقتي ووقت التيم ووقت الانفسترز. اكيد. repeatable is very interesting كconcept الواحد يفكر فيه. repeatable معناه انه انا اليوم اول ما ببدا بمشروعي دائما بيكون في عندي زي سوشيال انفلونس على ناس قرايبي ولا اصحابي ولا ابن عم مش عارف مين، اللي هم اول ناس ببدا احاول ابيعهم. صح. فبروح اول إشي بسويه عند حدا من هدول الجيران، اصحاب اخوي، اصحاب مش عارف مين، ابن عم. فاذا رحت واثبتت البزنس موديل معاهم هذا مش ريبيتبل، لانه هدول بشكل من الاشكال انفلونسد من قوتي كسوشيال سيركل تبعتي. اول ما ببدا ابيعها لناس عمري بحياتي ما عرفتهم وما في اي علاقه بيني وبينهم، اوتوماتيكلي صار ريبيتبل. فدوري again is to discover a repeatable and scalable business model بال9 components اللي قلت لك اياها. اوكي وما اضيع ورا مين ما دفشني اني اعمل بزنس بلان الا بعد ما اثبت repeatable and scalable business model. اوكي حلو رهيب رامي. وهلا انا يعني شرح كافي ووافي مش معه تخلص من هون الابيسود واحد يروح يفتح بزنس يعمل بزنس موديل طوالي. طب هذا رامي بدي اروح معك كونك السي او كونك السي او للاهلي فينتك وهي الذراع الابداعي للبنك الاهلي. حكينا اكثر عن رؤيتكم وكيف بتشوفوا دوركم بعالم الفينتك او التكنولوجيا الماليه، وشو التغيير اللي بتسعوا لاتجاهه، وشو بتطمحوا تعملوه منها مثلا payments application world يعني الباور. شوف هو سريعا بس عشان تكون عارف احنا تجربة الأهلي فينتك. احنا اليوم البنك الأهلي عبارة عن أقدم بنك أردني. احنا أول بنك طلع له رخصة بالأردن. يعني عمر البنك هلا 65 سنة. وبالتالي لما تحكي على العراقة والبراند والتجذر بالمجتمع الأردني هذا اوتوماتيكلي موجود أكيد. however احنا كمان هذا الحكي بحط علينا بريشر عالي انه احنا لازم نكون ماشيين بدايركشن التطوير والابداع والانوفيشن. ومرات ممكن واحد يفكر فيها انه كتير صعب بنك بهذا القدم كليجاسي انه يقدر يمشي بهذا الدايركشن. صح. الحمد لله قدرنا نوصل لفورميلا اظن يعني سكسسفل بانه نقدر نخلق موديل يحافظ على هذا التجذر والعراقة تبعت البنك، بس بنفس الوقت ياخدنا بدايركشن كتير بلاين الانوفيشن. ويعني احنا بدت الجيرني انا إلي تقريبا 4 سنين مع البنك، واخوي وصديقي سعد المعشر هو الشيرمان تبع البنك. والكل بيعرف قد ايه هو اليوم هو عمرا اصغر شيرمان لبنوك. وهذا واحدة من الأحلام تبعته إنه البنك يمشي بهذا الدايركشن، وهو المين درايفر طبعا للفيجن هاي. فأول ما إجينا حكينا مع بعض كانت الفكرة شوي مختلفة. كنا بدنا نعمل أكسلريتر للفنتك. وبلشنا نفكر مع بعض إنه طيب بس نشتغل مع الأكسلريتر ويصير في شركات طالعة، كيف بقدر البنك يستفيد منها؟ إلا صح. إذا رقمنا البنك وطورنا. طيب في ريسك عالي إنه البنك ما يلحق يطور حاله بنفس سرعة التكنولوجيا اللي عملها بتصير. أكيد. ومن هون بدأت فكرة إني أنا تجوين البنك بلابس هدول الطاقيتين، Chief Innovation Officer وبنفس الوقت CEO لشركة الأهلي فينتك. وبالأول بصراحة ما كنا نعمل شركة، كنا خلص البنك بده يصير هو
الحاضن لهاي المبادرات، لكن قانون البنوك الأردني بمنع البنوك إنها تدخل بنشاط تجاري له دخل بإشي خارج نشاط عمل البنوك، فالتكنولوجي جزء منها. أكيد. فهذا رح يمنعنا كبنك إنه نفوت نستثمر بشركات IT أو فينتك أو نبني our own intellectual property our own IP وشركاتنا وغيرها. وبالتالي قدرنا نوصل لمرحلة راسلنا فيها البنك المركزي we got approval. أخذتنا الجورني حوالي سنة من وقت ما I joined. أسسنا شركة الأهلي فينتك، وهي كانت أول شركة بتنزل بالسجلات الأردنية بسجل الشركات بتحمل النشاط التجاري لتكنولوجيا المعلومات. يعني عندنا تطوير البرامج لتكنولوجيا المعلومات، شغل الهاردوير لتكنولوجيا المعلومات. أوكي. احنا اللي اشتغلنا مع وزارة الصناعة التجارة لإضافة هاي الغايات. هلا أغلب الشركات اللي موجودة بمجال الفنتك عم تستعمل الغايات اللي احنا ويلوبيد عشان ننزلها على غايات سجل الشركات الأردني. هلا اليوم نشاطنا انيشيال الشركة هي يعني عشان هيك عم بشرح لك، هي مش ذراع أكيد. مش بس ذراع، هي الآلية اللي من خلالها مسموح لنا نشتغل. هي اللي حسب تشريع وموافقات البنك المركزي مسموح للأهلي فنتك هي تقوم بهذا النشاط، مش البنك اللي مسموح له يقوم بالنشاط. وبالتالي احنا كمان نظمنا العلاقة بيناتنا انه الأهلي فنتك هي فندر بتبيع السولوشن للبنك الأهلي بطريقة أو بأخرى. في بيناتنا يعني ستراكتشر كيف بنعملها. أهلي في محله بس بندبرها يعني على فعملنا initially كان الأوبجكتيف تبعنا customer experience، هذا الأهم يعني هاجس إلنا. فبلشنا ببلاتفورم بنيناه اسمه Customer World، وهذا بدرس جولة يعني كل تجربة العميل كاملة، كل الكاستمر جيرني تبع أي شخص بتعامل مع البنك الأهلي حتى لو مش عميل. بعمل تراكينج لهاي الرحلة، وعنا سيرفيز تطلع بوقت معين، وعنا يعني في أكثر من طريقة جواته. المهم أي حدا بتعامل مع البنك الأهلي بأي واحدة من التاتش بوينتس تبعته، في عنا بيج داتا باك اند بدرس هذا الحكي وبساعدنا نعمل كونفرجن. اوكي. وبدينا كل إشي بنسويه احنا منظومة ريادية. صح. الريادة أساسها انك انت بتحاول تشوف مشاكل وتحلها. فبندور على اكبر المشاكل، اكتر المشاكل اللي فيها بينز، ونخلق لها حلول. الشيء اللي فكرنا بحلول يعاني منها تجربة العميل داخل البنك الأهلي، فبدينا نخلق لها سولوشنز. عملنا كثير سولوشنز بهذا المجال، وزبوننا بهذه الحالة بيكون اللاين اوف بزنس اللي بالبنك، يعني قطاع الأفراد، الريتيل أو الSME أو الكوربريت. بيقولوا لنا في عنا المشكلة الفلانية، أو بنساعدهم لتحديد المشكلة. مثلا بيكون عليهم تارجتس بدهم يشتغلوا عليها، وهذا فبنساعدهم تزوم إن شو هي المشكلة الحقيقية، ونخلق سولوشن مرات بحل له 50 مشكلة مع بعض. أوكي. لما نبنيها. بعدين دخلنا بمرحلة تانية اللي هي بلشنا نعمل سولوشنز مش محدودة للبنك الأهلي، يمكن تطبيقها وممكن نفيد فيها سواء جميع سكان المملكة إذا عم نحكي بالأردن، أو كروس بوردر لدول تانية. حلو. أو مؤسسات مالية تانية. ففي عنا سولوشنز مع مؤسسات مالية. بس واحدة من أكبر المشاكل اللي حسيناها مش بس بيعاني منها البنك الأهلي ومش بس البنوك، بيعانوا منها جميع المؤسسات اللي تقتضي علاقتهم مع العميل إنه يعملوا له KYC، بيقولوا لها اللي هو Know Your Customer، التحقق من هوية العميل. بحتاجها لما بروح على شركات التليكوم بدي أطلع سيم كارد، لما باجي على بنك بدي أفتح حساب، لما بطلع بوليس التأمين بشركات التأمين. أغلب المؤسسات اللي بتحتاج هذا الحكي عندهم مشكلة. طبعا البنوك تمثل أكبر شريحة بهذا الحكي، لأنه المتطلبات التشريعية عليها، الرقابية عليها أكبر كتير. فهم أكبر يعني، وهم بيحملوا أكبر ريسك بهاي القصة. هلا في مؤسسات تانية سمبل، بس فرجيني هويتك وبوقع جنب صورة صح. الهوية. صح. فهاي البروسيس اسمها KYC. احنا خلقنا بلاتفورم اسمها أنا مين بتحل مشكلة الKYC، وفتحناها مجانا بالأردن لإلنا للزبائن، يعني للمواطنين عشان يخلق هويته الرقمية. وبنفس الوقت فتحناها للمؤسسات الكبيرة اللي أغلبها اشتركوا معنا، اللي يقدر بطريقة المنظومة بتنظمها يقدر ياخد access للهويات الرقمية من غير ما يضطر العميل فيزيكلي يوصل لواحدة من الفروع. طبعا احنا البنك الأهلي أول زبون عنا، فهم البنك الأهلي أطلق سيرفيس اللي هي Instant Account Opening. بتفوت ahli.com/new، بطلب رقمك الوطني، بيجي مسج على أنا مين بقول لك البنك الأهلي عم بيحاول يدخل على أكاونتك، هل do you authorize، بتوافق؟
إذا وافقت كل معلوماتك، صورة توقيعك، معلومات الانكم تبعتك، كل معلوماتك بتنزل على السيستم. وطبعا إذا ما في requirement رقابية، الكومبلاينس أو AML اللي يشيكوا على الحساب، إذا أمورك سموث 10 دقايق بالكتير بتلاقي إجاك مسج انفتح الحساب، وتاني يوم بيجيك ديبت كارد بالكورير، بيحكوك وبيسلموك الديبت كارد تبعك. إذا في طلع اشتباه باسم أو في مشكلة بالAML، ساعتها بدأ تدخل إنسان يعني human intervention وبحلوها الشباب يعني within an SLA معينة بيرجعوا لك. أكيد. هلأ صفى هذا الكومبوننت هو الكومبوننت الرئيسي بالرقمنة، مش بس البنك الأهلي، أي مؤسسة بتقدر تشبك وتستعمله، وبالتالي بدينا نبني عليه كومبوننتس تانية. أطلقنا أول منصة للمغتربين، لأنه المغترب اليوم ما لازم فيزيكلي يجي على الأردن عشان يفتح حساب. كان هذا الموضوع سهل، نط من دبي ولا من السعودية اني تايم إذا بتحتاج على ويك اند على اللي هو. هلأ مع كوفيد بطل هذا الحكي موجود، فصار في بين، صار كتير ناس يحكوا معنا يقول لي أنا مثلا لا سمح الله خلص روحوني وفي معي مصاري ومش فاتح حساب بالأردن، طب كيف بدي أحول المصاري؟ إذا صرت واصل الأردن ما بعرف إذا فلوسي راح تعلق. لأنه إقامته إذا خلصت برضو الحساب بالبنك هداك ممكن يوقف بالبلد اللي هو فيها. فصرنا وديزايند هذا السولوشن بشكل سريع، إنه أنا بقدر أفتح حساب كمغترب بالأردن، حساب بنكي في البنك الأهلي، وأنا مغترب ببلادي، وبيست عليه كمان عشان يكون في فاليو للمغتربين وللأهالينا بالبلد. بنينا باو اللي هو البيمنت ابليكيشنز وورلد، اللي هو نظام يعني هي منصة من خلالها في إلها موبايل آب بتسهل الترانسفير بالمصاري. بقدر أحول لك فلوس وتحول لي بس على QR كود، أو من خلال الفون بوك إذا أنت رقمك مضيوف عندي بقدر أحول لك، إذا أنا وياك موجودين على الباو بقدر أحول لك مصاري. وطبعا بقدر أروح فيها عند أي ميرشنت. الميرشنت ممكن يكون يعني تاجر سواء سوبر ماركت أو تشين أو هذا، عنده سيستم بيستقبل مصاري على الQR كود، أو ممكن يكون معرش بطيخ بالشارع بس طابع QR كود بتوقف وبتصورها وبتشتري منها. يعني سيمبليفايد لهاي الدرجة. البيوتي تبعته إنه بالباك أند تبعه في نظام بنكي، في حساب اسمه باو. هذا الحساب عليه 0 فوائد، 0 رسوم، 0 عمولة تدني رصيد، فهو بس موجود لأغراض إنه أنا أعمل ترانسفير. وطبعا ما هذا الحساب مش مقبول بالفروع، يعني هو بيور ديجيتال أكاونت، ما بتقدر تروح تتابع عليه بالفروع، بس وجوده إنه أقدر أنا أستعمله هذا للترانسفيرز. فإيماجن أنت اليوم تكون مغترب قاعد بالرياض مثلا، تفتح حساب تحول عليه مصاري، تعمل باو أكاونت، أنت والأولاد والعيلة بيكون معهم باو أكاونتس، بأي لحظة بيحتاجوا فلوس بتحول له على باو، بصير بحسابه بصرف. عم بجيب لك تبع المي، جرار المي على الباب، بيجي ابنك ببعت لك على الواتساب بقول لك بابا وانت بالرياض بقول لك بده ينزل المي بس بده انا نحاسب، بتحاسبه وانت قاعد بالرياض يوزنج باو. فتخيل السايكل كيف. هذا الكور تبعها هو أنا مين، لأنه صار أي حدا اليوم جاء عباله يفوت على باو حتى لو مش عميل بنك أهلي، instantly تقدر تصير digitally onboarded via أنا مين. لا رهيب ما شاء الله، الإبداعات يعني ما بتخلص عندكم يعني. ورامي ما شاء الله عليك يعني Chief Innovation Officer لسبب واضح وهيك ما شاء الله عليك. تسلم. هلا رامي، قبل ما ننهي حلقتنا اليوم بدي أطلب منك straight up words of wisdom لكل ريادي عم بيسمعك ولكل الشباب، إيش بتحكي لهم؟ ما تردوش على حدا. ركزوا كليرلي على اللي ببالكم، تنحوا. يعني التناحة in a positive way أكيد. يعني هاي خدوها to the core. ويعني إذا حدا بتهمكم بالإيجو أو غيره، أنتوا عارفين حالكم أكتر من حدا تاني. إذا عن جد هذا الحكي results من إيجو، الريزلت تبعه is ego tone it down. بس أنتوا تنحوا، ضروا ورا الشغل اللي بدكم إياها، ما تنجروا ورا شو المبادرات بتقولكم ولا الإعلام شو بقولكم ولا whatever. بالأخير ركزوا إنكم تخلقوا value. مجرد ما عم تخلقوا actual value on the ground، فاهمين شو يعني إنه أنا أتحلى بفكر ريادي. وباي ذا واي إذا ما كنت ريادي عادي، أنا هيك طبيعتي، مش جعبة لأكون ريادي. عادي جدا يعني يعني مش مرض ولا هاي، والريادي برضو مش مرض يعني التنين عادي. بس إذا أنا قررت أمشي بدايركشن إنه أنا حامل الفكر الريادي، أحمله صح أكيد، وأتنح وأضل ورا الشغلة وأعملها صح للآخر. تمام. يعطيك ألف عافية رامي، شكرا على تواجدك معنا على البرنامج، ويعطيك ألف عافية وبالتوفيق إن شاء الله. ثانك يو. شكرا. يعطيكم العافية. جمهورنا العزيز، ما تنسوا تعملوا سبسكرايب للقناة وريت الحلقة
وتابعوا قناتنا على يوتيوب إذا حابين تحضروها للحلقة، ولقانا معاكم بالحلقة الجاي من The Straight Up Startup.